الحسين تدس السم في الدسم ودع شنونا جميعا من تطاولهم فالمسلمون ضحايا الشك والتهم. عواصم 4 باتت بحوزتهم وحسرتاه وخزي المجد والشمم. بغداد تصرخ من قهر ومن كمد هل من رشيد ومنصور ومعتصم. وفي دمشق بكاء الثاكلات غدا يشق ثوب الدجى بالحزن والألم. وأهل بيروت أسرى في سجونهم بين الشتات وبين الجوع والسقم. وعند صنعاء نحيب بالأسى كمدا حوثيهم بات والمخلوع كالصنم. الموت زورا لأمريكا وهم خدم وويلتاه من المخدوم والخدم. يا قادة العرب هبوا من سباتكم نسل الكرام ذوي التيجان والهمم. هيا انصروا راية التوحيد واتحدوا إن الحوار المرجى سيف منهزم.